Voilà, donc la séance a commencé. Monsieur, Oui. مش قادرة في شيء. كيفاش قلت الإكرام لي؟ البارتاج مش ظاهر مسيو. اي البارتاج مسيو خاطر المهم قاعدين وما احنا ما وصلنا شيء. Ok. Donc le partage de l'écran, on va partager l'écran. Tac, tac, tac. Partager. Ok. Ok. مريقل هيك. اي مسيو واضح. C'est bon. Donc le partage مريقل là. Oui monsieur c'est bon. C'est bon. Ok, d'accord. Ben, على فكرة en fait donc أنا نخدم على ديبيان وانتم تخدموا على ايبونتو. دونك certains d'entre vous يخدم على ايبونتو وقلنا في الايبونتو باغ ديفو سودو إلي انتيغري. اوكي. في الديبيان لا، في الديبيان اذا كنت حاب تنتجري ايبونتو سودو جوست تعمل بالطبيعه من الاول ديما. مسيو. وي نسمع فيك. مسيو انا مش عندي ديبيان. اي كي جيت نكتب في الاول ما حبش تمشي لي لا سودو ابي تي ابديت ولا ها باش ابديت نقول لك علاش. ابي تي واحد. ها باش نقول لك علاش. اول حاجه كي تكونيكتي اول حاجه شوف اسكو الريزو نتاعك يمشي ولا لا. دونك انا جينيرالمون سكو جو في جو لونس ان ابي تي ابديت. اوكي. وقت اللي جو لونس ان ابي تي ابديت دونك جو فوا اللي ما عنديش حتى مشكل، انا ما يطلعليش دي زيرور. دونك بروبابلمون وسيرتينمون وانه ان فيت هنا ما عنديش مشكل نتاع ريزو. اوكي. باهي اذا كان طلع لي دي زيرور لهنا هيك سكو جو في ان اي بي ا. الوغ اي بي ا اش باش يعطيني؟ باش نلوج على الكارت ريزو نتاعي لهنا هيك. اوكي. باهي لهنا ان فيت نمشي نطلع نلوج على الكارت ريزو نتاعي هيك. الوغ الكارت ريزو نتاعي هي هذه اهو. حتى نتوما جينيرالمون بروبابلمون باش تلقاوها او ان اس 33. شوفوا لهنا هيك هذه هي الادريس اي بي نتاعي. دونك الكارت ريزو هذه او ان اس 33 وهذه الادريس اي بي نتاعي. اوكي. دونك هنا جينيرالمون عندي ادريس اي بي ما عندي حتى مشكل. باش طلعتها اي بي ا. اوكي. طيب توا نعمل apt مثلا انستال سودو. بار ديفو سودو مش موجود في في الديبيان دونك جو بو انستالي سودو. اوكي. انا جو بو لانستالي لهنا هيك سودو. دونك لهنا ابارامون عندي مشكل تاع سودو، عندي مشكل كيلكو بار. موا كونفيغور وهنا الماشين هذه ديجا فيها مشكل من قبل. اوكي. مي معناها جو بو انستالي سودو. اوكي. aptitude search sudo. Alors voilà, il est installé. Apparemment il est installé. Ah, il est installé sauf لازمنا نكونفيغوريو. ok. donc là en fait comment je vais configurer sudo بعد ما تعمل apt get install sudo. donc tout simplement انا نعمل nano /etc فما fichier اسمه sudoware هذا. دونك هذا لي زوتيليزاتور اللي نحب نعطيهم لو بوفوار روت نحطهم لهنا هيك. دونك مثلا اذا كان انت على ديبيان وتحب تخدم بالسودو لي زوتيليزاتور اللي تحب تعطيهم البوفوار تحطهم لهنا هيك في الفيشي هذا. اوكي. او جو في فير افيك لوتيليزاتور اوسبوكس هذا. اوكي. دونك نحل الفيشي هذا نجي لهنا هيك فما ليني برك تتزاد. ريت الليني هذه هي بيد هذه نعمل كوبيي على شكون لوتيليزاتور اللي نحب نعطيه البوفوار بوس بوكس. اوكي. نعطيه كيما الروت نعطيه كل شيء all privilege le point all le point all tout simplement. ok. donc lorsque je fais ça oui نسمع فيك. هذا معناها كانش الجماعة اللي يخدموا بال شو اسمه بالسودو بالديبيان. يعطيك الصحة. كان جماعة الديبيان على خاطر جماعة لوبونتو بار ديفو سودو إلي كونفيغوري. واضح. واضح. جماعة الديبيان إذا كانوا يحبوش يقعدوا يدخلوا ديما
على الروت ولا ساعات فما دي تي بي ديما مكتوبين بالسودو. دونك انا عندي يوتيليزاتور اسمه اوسبوكس ولا سودوير. دونك اوكي. d'ailleurs tiens je vais travailler avec Osbox مرات باش نوريكم اللي ريالمون معناها سا مارش الحكايه. اوكي مسيو وي نسمع فيك. مسيو اللي عنده لوبنتو طول يحط ابديت بعد سيتو ابديت بعد سيتو ابديت انستال. صحيح ومره برك هذيك مسيو نعملوها بالكونيكسيون بعدك هاو تولي تخدم. يعطيك الصح بالضبط. اي اون برانسيب مره برك ونسمع فيك. اوكي انا لقيت فيها مشكله قعدت نعاود فيها مره برشا مرات هذيك ابديت كل مره تكونسا. لا ما تكونساش لا اون فيت كي تعاودها برشا مرات شو يصير لا بي تي اللي هي سي اون كوموند هي ديجا لانسي وانت لانسيتها مره اخرى. دونك شو يقول لك السيستم يقول لك tu ne peux pas lancer la même commande deux fois. دونك شي يطلع لك ميساج يقول لك راهو الي en mode verrouillé lock. هات نعطيك un exemple. tiens نعمل لك un exemple. par exemple je vais faire مثلا ça. alors vim par exemple. ok yes نقص عليه ونعاود مثلا هيك. بون لهنا en fait قصيت عليه ترانكيلمون. نحب نقص عليه brusquement. فوالا يطلع لك هيك انت. اي مسيو كيما كاين. فوالا طلع لك هيك. دونك انا en fait شو يقول لك ريالمون يقول لك انت لانسيت اون فوا وابارامون عملت كنترول زد ولا خرجت دو فاسون انورمال معناها كيما نقولوا قصيت عليه قصان. دونك شو يصير لهنا ان فيت يقول لك راهي الفاريابل اللي قاعد تستعمل فيها اللي لوكي معناها مسكره. اوكي في الحاله هذه ايش تعمل؟ في الحاله هذه ما تنساوهاش الناس الكل يكايو راهو سوفون تجيكم الحكايه هذه. تعمل ام تعمل كوبي بست جوست اللوك هذايا مش نفسخوه فقط تو سامبلومون. اوكي دونك اللوك لهنا باش نفسخوه. كل ما يعطيك شومان فيه لوك حاجه تفسخه تو سامبلومون. سي ان فيشي تفسخه بعد ترجع تلانسي الانستال نتاعك. اوكي دونك عطاك لوك اخر. اوكي كيف دونك لهنا اون فيت بدل لك اللوك. فوالا تهز الفيشي هذايا تعمل كوبي تعمل بست. فوالا حتى لين تولي تمشي لك الكوموند. فوالا برشا طلبة يوحلوا في الحكاية هذيا وسي فري اون فيت. معناها ساعات نقولها وساعات ننساها الحكاية هذه وقت لا تصير لك بلوكاج دو سو تيب لا. دونك il faut pas oublier de faire كيما عملتها. اوكي دونك فوالا انستاليت لا كوموند vim. alors vim راهو هي كيف النانو كيف النانو. اوكي على كل حال هي كيف النانو. هي سي فولي هي في اي اميليوري. فما ليديتور اسمه في اي وفما الاميليوراسيون نتاعو اسمه فيم. يعني كيما نعمل فيم اسي نولي نجم نعمل انسير نعمل نخدم. اوكي ونخرج كيما نخرج بالفي اي. مي مش هذا القضيه نتاعنا. القضيه نتاعنا اون فيت كي نبدا في حاله بلوكاج كيفاش نخرج روح. اوكي طيب الحاجه الباهيه واني توا وليت ان يوتيليزاتور سودوير. اون برانسيب كي نعمل سودو ولات عندي حكايه سودو مريقله. لو كان نعمل سودو alors on va essayer ensemble. on va commencer par le TP نتاع LVM. alors LVM من الاول باش نخدمو من غير ريد نخدمو عادي ومن بعد بالك نزيدو شويه ريد. اوكي بشكل خدمنا نحن المره اللي فاتت نتاع الريد. حبيت نخدم عليهم لي فيشي هذوك اللي عملنا بهم الريد. اي في المرحله الاولانيه
تعمل له هذيك بي في كرييت الكوماند هذيك باهي يقول لك فايل اكسكلودد بار فلتر كذا بالريد صحيح كذا من غير ريد تمشي عاديه معناها على خاطرك فرمتو هذاك علاش على كذا خاطر معناها ما لازمكش تفرمتو هذاك علاش فهمت معناها انت كي خدمت الريد فرمتو وكي فرمتو بالطبيعه بعد ما عادش ينجم يدخل في ال في ام على خاطر تفرميت في ال في ام نعرفوه يصير من الفوق بالكل صحيح ولا فوالا باهي هاك نعاودوها الحكايه ميسالش alors si je fais la chose suivante انا ما عندي حتى شيء alors en fait ساعات نعمل ll ريتوني ساعات نعمل ll اوكي ll هي ls moins l moins l اوكي باهي الكوماند هذه باش تولي اكتيف شوش باش نعمل alors point bash rc باش ندخل الفيشي هذا اسمه point bash rc c'est un fichier caché نهبط اللوطه بالكل شو نقول له ll هي ls moins l tout simplement اوكي نقول له ll هي ll moins l لا مسيو وي على شنو نستعملها الآلات؟ هاو شنو نوريك كي نعمل هيك كي نعمل ls moins l ولا نعمل ll كيف باش ما نقعدش نتابي يعني ls moins l ولا نقعد نتابي كوموند كبيره نعمل اكستنسيون تتسمى الياس فهمت مثلا تشان هاتو نعمل الياس اخر par exemple allez alors مثلا باش نعمل هيك la chose suivante نعمل الياس ياسمين يساوي ls moins al par exemple ok donc كي نتابي ياسمين ls moins al فهمت دونك لهنا الالياس هو كوموند تخترق معناها تصنعها انت باش ما تقعدش تكتب في ليني كامل دو كوموند جوست تعمل اكستنسيون على الالياس هذاك هذا محوجات ربما يفيدوكم من بعد هاك علاش ديما نعمل ال باهي الور فيت في نرجعوا لل تي بي دونك هنا سي ان تي بي ال في ام هذا باش نحكيو على ال في ام اوكي باش نحكيو على ال في ام اليوم اوكي لوجيكال فوليوم مانجمنت ما تنساش اللي لازمنا نعملو apt install lvm2 alors ok voilà ريتو سودو ولا يمشي ولا مسيو نسمع فيك واش قلت لنا مسيو في الكلاس نعمل سودو ابيتي انستال ام دي ا دي ام ال في ام 2 il ام دي ادي ام ماني انستاليت المره اللي فاتت معناها نلقاها في السيستم موجوده اي هو ام دي ادي ام not found tiens نعاود انستالاسيون اي ام دي ادي ام فوالا يس علي في بالي موجودة ام دي ادي ام باش نلوجها خاطر في بالي خدمنا بها المرة اللي فاتت امريكا ما انستالي امريكا انستالي اوكي توا للفي ام فوالا لينكس لوجيكال فوليوم مانجر واضحة
باهي توا نعملو بار لي فيشي كيف نعملو بار لي فيشي 0 اوف ايكال بالطبيعة إذا كان ثم حاجة ماكمش فاهمينها ديما قولوا لي مسيو رانا هذه ماناش فاهمين. نعملو 100 200 300 ولا تحبوا عليه نتوما. نعملها 300 نحبو 300 باغ اكزومبل. اوكي. شتوك تحب تفسخهم الفيشيه هذوما اللي تصنعهم. ارم هذه. اهو. كي نعمل هيك. اوكي. فوالا. تعمل له ارم. سي ان فيشي هو ما في حد شيء. اوكي سي ان فيشي فهمتي ما في حتى شيء في 300 ميجا مي فارغين عبارة اللي فيشي فارغ معبي بحتى شيء كيما لي بيت دو بوراج اللي قريتوهم عملناو في الريزو وقت باش تكمل التراما ان فيت تعبي لي بيت دو بوراج اسكو فو رابلي في الريزو عملناو ولا لا قالوكمش وقت اللي باش تكمل التراما كي الباكي يبدا التاي نتاعو اقل من 56 اوكتي لازم تكملو دي بيت دو بوراج ولا وي مسيو سي سا ولا un peu comme ça l'idée en fait حاجه معبيه بالفارغ مقامفه بالفارغ ولا دونك الثانيه لأن الثالثه ok d'accord donc 1 2 3 ok مريك d'accord ok donc là en fait tiens هات نردوهم دي ديسك كما كنا نحكيو alors هنا باش نولي نخدم بالسودو ما تنساوش ok slash dev loop alors loop 1 disque 1 voilà loop 2 disque 2 بس علاش تمشي كانت لوب 1 و 2 و 3 على خاطر في اللينكس في الاوبونتو من الان حتى ال11 يظل معناها محجوزين اي سي بور سا ان في دونك انت امشي حتى اللوب 22 لوب 23 لوب 24 خدمت بالفوق معناها ال10 اي اخدم الفوق انت اللي عنده لوبونتو يخدم الفوق اوكي فوالا دونك لهنا ان فيت قداش 3 ديسكوات فوالا لهنا لو كان نعمل لا شوز سويفونت sudo lavstab-a voilà donc لهنا en fait عندي les 3 ديسك نتاعي si vous voulez ولينا نسميهم دي ديسك دونك شوف باش نعمل تو هذا ما بيناتهم باش نعمل ريد اوكي وهذا باش نخليه وحده ونخدم بهم الكل كيف في ال نخدم شويه ديفيرامون اوكي طيب alors باش نعمل md adm هاي قولوا لي باش نعمل ريد md adm moins grand c كيكا ولا هاي slash dev slash md1 moins n 2 لحظة moins n عندي 2 اللي هما لوب 1 و لوب 2 moins l red 1 ومش نخدمو ما بين dev slash لوب 1 2 لوب 1 و 2 وروماني سقط لي نحب نعمل هيك اسهل مزيان مريكل واضح ولا md adm commode dot format اي ما انا قلنا سودو عادي سي بور سا ان في باسكو دخلنا فيها السودو الحكايه لازم سودو voilà donc مريكل باهي
à ce niveau là وقت اللي خدمت لكم الريد j'ai formaté الفوليوم هذا اوكي تثبتوا عملت فورماتاج وبعد عملت مونتاج ولا ايه دونك نتاع اف اس صحيح في النيفو هذا ما نفرمتوش هذا اوكي على خاطر تفرميت في ال في وقتاش يصير من بعد ما تعمل بي في كرييت نعمل الفوليوم فيزيك ونعمل الفوليوم جروب ومن بعد في الفوليوم لوجيك اون فا فورماتي سي بور سا هذا ما يتفرماتش تو فهمت دونك الغلطه غاديك يا فهم اوكي دونك لهنا اون فيت سكو جو في فير مانتنون دونك باش نعمل لا شوز سويفونت سودو pv create alors شو عندي slash dev md1 elle فيها loop 1 و loop 2 وعندي slash dev loop 3 صحيح ولا موافقيني ولا كيف اللي في تي بي دي كار هذه كرياسيون دي فوليوم فيزيك صحيح فوليوم فيزيك واضح ولا دونك هذه سي لا كرياسيون تاع الفوليوم فيزيك اوكي فوالا دونك لهنا ان فيت يقول لك فيزيكال فوليوم سكسسفول دونك كرييتد دونك اوكي واحده منطي على الريد واحده ما فيهاش ريد لو كان نشوفوا لي تايم تاعهم قداش كنقول لكم قداش التايم تاعهم قداه 600 كل واحد الاولى 300 والثانيه 300 صحيح بالضبط يعطيك الصح فوالا سي سا باهي دونك نجيو توا للي بعد juste vous pouvez tester ça donc c'est pas très important mais bon PVS par exemple يعطيك التايم تاع كل واحدة منهم اوكي pour l'instant فارغين 300 و 300 اوكي دونك voilà توا اش باش نعملو groupe de volume voilà groupe de volume monsieur oui monsieur يا اخي كان في كي نعملوا ريد ينحينا لاينود لا مش كان نعملوا ريد لا با فورسيمون لا معناها اون فيت لهنا اون فيت ما نحبش ندخل في توسكي اي نود وكل حكايه مي هنا بون نحى حكايه بسيطه بالكل اوكي سو سون دي بوينتور جينيرالمون تايب تاع دي بوينتور على دي بلوك وكلهم على نحى ما حكايه فارغه سي نيجليجابل alors la création تاع الجروب دو فوليوم اوكي en fait si vous voulez لهنا هكا كيف نعمل sudo vg create اوكي مش نسميه انا تو الفوليوم جروب نتاعي مش نسميه سميته vg1 دولي وتو لهنا ان فيت مثلا الفوليوم جروب نتاعي اش نحب فيه مثلا نحب فيه سلاش dev md1 مثلا نحب فيه كان هذا كهو اوكي والا اوكي حب نزيد سلاش dev حتى كان تصنع واحد برك بعد نجم تزيدو معناها ها مش نزيدو تو قدامك هاو تو مثلا هنا زدت هكا ولا دونك لاني ان فيت généralement c'est 6 par exemple لو كان نصنع لوب 4 اوكي دونك لازم بعد نعطيك الكوموند اللي اللوب هذاك نكمل اللحق فوالا لازم ندخلو في الفوليوم فيزيك الساعه اوكي ومن بعد ان فيت نلحقوا على صحاب on va le faire après ben de toutes les façons عندي vg1 donc groupe de volume كامل اوكي كان نعمل sudo vps
VG سامحوني VGS. voilà لهنا en fait à peu près 500-600 mégas. ديما ينقصك tout ce qui est les pointeurs و les pointeurs sur les blocs وكل الحكايات هذيك الكل فهمت. اوكي على كل حال عندي à peu près 600 ميجا في الفوليوم جروب نتاعي. اوكي توا لهنا en fait c'est à partir de là qu'on va commencer à créer les partitions تاعنا. ok donc à partir de là نبدا نشوف les partitions تاعنا. alors مثلا في les partitions donc هنا création des volumes logiques. Ok, donc création des volumes logiques. Ok, kiff sudo donc lv create. ok alors mon name نعطيها الاسم نتاعها. اوكي انا سميتها LV1 تنجم تسميها داتا تنجم تسميها ميوزيك تنجم تسميها ولا بعد تنجم تبدل لو نو ما يقلقش. اوكي alors LV1 الفوليوم لوجيك نيميرو 1. alors نعطيه التايم تاعو موان سايز 150 ميجا par exemple. اوكي منين شي ياخدو من الفوليوم جروب نيميرو 1 على خاطر لهنا ينجم يكون عندك plusieurs volume group donc تنجم انت LV1 تاخذه بالفوليوم جروب نيميرو 2 ولا من الفوليوم جروب نيميرو 3. نجمو نصنعو plusieurs volume group واضح ولا donc لهنا en fait خديناه من الفوليوم جروب نيميرو 1. ok voilà donc il a été créé sans problème. donc est-ce que نعملو donc LV2 tiens نعملو LV2 par exemple. ok مثلا هذا فيه 200 par exemple. voilà حاجة كمان هيك. سو الكوموند هذه عبارة عن باش تقسم الفي جي ان. الفي جي ان مش تقسمو اي مش تقسم الفي جي ان اي عبارة تو الفي جي ان نتاعك كانوا ديسك والديسك هذاك مش تقسمه مش تعطيه معناها بارتيسيون نيميرو 1 بارتيسيون نيميرو 2 بارتيسيون نيميرو 3 اكسيتيرا اكسيتيرا. والسايز معناها نتاعهم لازم ما يفوتش 600 ميجا. ما فيش كلام. لو كان احنا مثلا لو كان قداش عندي انا تو قداش عندي 200 و 150 350 واحنا قداش قلنا كل في الكل 600 500 وشويه فهمت. اي لهنا اون فيت لو كان نعمل له 350 حسب رايكم ايش باش يعمل لهنا كيفاه ما يطلعش. اي ديفو مش يقول لك not created. اسكو مش يقول لي ديفو ويصنع لي للفي 3 باللي تبقى ولا ما يصنعوش كومبليتمون؟ يصنع باللي تبقى مشو اي يصنعوا باللي تبقى اون برانسيب يصنعوا باللي تبقى. فوالا يقول لك اون برانسيب has insuffisant space. ريت لهنا اون فيت دونك يقول لك لهنا insuffisant space. باهي هات نشوفوا اش صنع لنا بالضبط. دونك LVS تيا والله ما صنعوش جوستومون ما صنعوش VGS اي بقاو 240 ما صنعوش خلى LV1 و LV2 فقط ما صنعوش. اوكي نسمع فيك. sudo lv display شنو تعمل؟ كيف ها باش نعملها تعطيك plus de détails. lv display فوالا. alors شو يقول لك هاد نقراوه بالباهي يعطيك الشما نتاع البارتيسيون 1 اللي هي موجود في الفوليوم جروب نيميرو 1. اوكي
ويعطيك ال UUID نتاعو، خاطر كل ديسك ولا كل بارتيسيون عنده ان نيميرو ديدونتيفيون اونيك، ويعطيك التايم نتاعو، ويقول لك افيلبل ولا مش افيلبل، يعطيك قداش من بلوك معناها قداش من بلوك il a été réservé، فهمت؟ وقتاش تصنع etc etc. Ce sont des informations plus en détail على الفوليوم اللي لوجيك اللي صنعناه. اوكي tout simplement. طيب نسمع فيك. ها في البعض عمل فورماتاج ومونتاج نتاع ال LVS. بيان سور بيان سور، خاطر واحنا قلنا من الاول ليه مسيو؟ اي مالا بالطبيعه هو توا احنا من الاول من الاول لا اما توي اما تو سي بون، انت تو في اخر مرحله، تو احنا في اخر مرحله، عملنا البي في، عملنا الفي جي، عملنا ال في، عملنا 2 ال في. اوكي ودونك في الكا هذه اون برانسيب ال في نجمو دونك سون بروبليم نفورماتيوه نمونتيوه ومعناش حتى مشكل معناها، فهمت؟ سي با ان بروبليم، فهمت؟ باهي لا اله الا الله محمد رسول الله. هات نكملوا لونشينمون تاعنا في البارتي هذه. دونك اون فا لا فورماتي. اوكي دونك sudo ناخذ par exemple mkfs.ext4 دا شكون دا سلاش ديف، انا نعطيك الشمال كامل. وي شاك عملت بوان اكس تي 4 ما مشيتش تمشي بالموان تي اكس تي 4. موان تي اي في تي بي هذه ما تمشيش، هذه جربها هذه كي نعمل هيك ما تمشيش. لا متأكد؟ هاني مشيت. بس نحن في اللي جربت مشيت بالموان تي معناها كل موجودة. لا تمشي هاني مشيت مريقلة اللي فورماتي هذيك مريقلة ديجا مريقل. ها باش نعملها الثانية، باش نعملها بالموان تي هذا موان تي ext4 ونعمل ال في 2 فوالا دونك تمشي منه ومن سون بروبليم. اوكي دونك لهنا فات فرماتنا بالطبيعة تو فات عندي دو فوليوم. par exemple نعمل mkdir سلاش mnt واحدة باش نحط فيها الداتا، فوالا واحدة باش نحط فيها مثلا جسد الداتا، واحدة باش نحط فيها ميوزيك مثلا ولا فيديو ولا ملتي ميديا. allez ميوزيك سي جامي par exemple. ok donc tout simplement نعملو sudo mount. alors en fait en principe تمشي طولة غير ما نعملها ext4 slash dev vg1 lv1 lv نرجعو sudo mount slash dev vg1 lv1. اوكي مثلا هذا في الداتا. اوكي فوالا والثاني في الميوزيك par exemple. باهي تثبتوش ال في1 قداش فيه تاي؟ 300 لا في 150 والثاني 200. دونك كيفاش نعرفوهم لهنا اون فيت؟ نعمل df موان lh سي فو فولي. اوكي دونك مش تلقى ولا ثبتوا معايا مليح لهنا اون فيت محسوب 200 في الميوزيك، يعني ال v2 اللي في الفي جي 1 دونك مونتي على الMNT ميوزيك في قرابة 200 ميجا، واللي قبله اوكي
Donc, kiff l'LV1 à l'VG1. Donc, monter à l'MNT data. Ou fait à peu près 150 mégas. Ok. Donc, là, on a en fait les files système qui sont montés à les répertoires li snana. Ok. Bon, tiens, on va essayer de mettre quelque chose, par exemple, data. Hein, donc, tout simplement. Je vais faire la chose suivante. Normal echo par exemple. Allez, bonjour RSI 21. Ok, donc par exemple. Alors, supérieur, wesh نحطو تحت MNT data. Ok, par exemple, je vais faire ça. wesh نسميه f.txt fichier.txt. Ok. بالطبيعة بالسودو. لا ريت علاش منحبش نخدم بالسودو ولا ميم كاريمون مش ناقصة سباس بعد الداتا سباس بعد الداتا. لا ما عندي حد شيء نسيف. ما عندي حتى شيء tiens ادخل je vais faire ça. cpf/mnt data. ok كي نعمل sudo tiens يكتبش طول. bon d'accord. دونك لازمني نصنع فيشي نعمل سي بي. اما باش نكتب طول انا باش نكتب طول il m'a refusé. Alors, en fait لهنا en fait علاش il m'a refusé على خاطر ما عنديش tous les droits على MNT وعلى الداتا. لازمني نعمل chmod 777 par exemple على MNT والداتا. هنا مشكل نتاع دروا ني بلوس ني موان. اوكي دونك كي تعمل هكا تمشي. مي بار كونتر كي تعمل هكا طول وتكتب طول في الفوليوم il me refuse à moins que هذا ردوا 777 وهذا 777 par exemple. اوكي باهي سي با غراف. على كل حال كي نعمل داتا فوالا عندي فيشي مور fichier voilà bonjour RSI data. Tiens ok. Qu'est-ce qu'on peut faire? Alors مثلا عندي taille نتاع LV1 نحب نوغمونتيه. ok donc taille نتاع LV1 نحب نوغمونتيه. ok alors généralement on va essayer de l'augmenter mais غير ما نعملو حتى شيء. نشوفوا est-ce qu'il va me dire quelque chose. Mais généralement dès que je fais les choses correctement démenti amount /mnt data. ok ومن بعد ما نديمونتيه نعملو extend نكبر فيه. وفيه par exemple قداش فيه 100 فيه 100 كيكا 150 اي مثلا نزيدو 50 اخرين par exemple. ok alors en fait من غير ما نديمونتيه on va essayer de voir est-ce que ça marche ولا. alors sudo lv extend au moins size extend معناها تزيدوها. alors plus 50 allez /dev /vg1 /lb1. bon c'est bien. donc apparemment en fait c'est pas la peine de le démonter. ZHO c'est bien. لو كان نعمل df -h alors lv1 لهنا ما يطلعولكش. اي لهنا ما يطلعولكش.
يعني ما طلعهولكش. علاش بصح؟ علاش ما طلعوش؟ ترى نديمونتي ونعاود نمونتي. اوكي نعمل mount /mnt data sudo ونعاود نمونته. اوكي htf alors bg1 lv1. اوكي كي نعمل df موهاش مريقلة ولا مريقلة ولا؟ هاي بصح. اي bg1 lv1 j'ai pas l'impression اللي هي مريقلة. ما تبدلتش. هي خنخمو فيها شوية الحكاية. علاش ما تبدلتش؟ علاش ما تبدلتش؟ اي صحيح. صحيح. باهي هات نفسرها لكم علميا علاش ما زادتش ونصلحها. لحظة بركة نحط الوحدة. لحظة برك. باهي سي بون تراو في الإكران. اي مسيو واضحة. باهي اش عملنا احنا وفات لنا هيك؟ عملنا 150 ميجا صحيح ولا؟ وي. باهي وهذا ما ايش عملناه؟ هذا سي فو فولي باش ناخذ كولور اخر. ما تنساش اللي احنا فرمتناهم en ext4 صحيح ولا؟ اي باهي خاطر فرمتناهم بعد ما مانتينيه على الام ان تي داتا صحيح ولا؟ تو جينا عملنا هيك صحيح ولا؟ زدنا اكستنسيون. هذه اسكلي فورماتي en ext4؟ نو معناها احنا زدنا زياده مي اون لا با فورماتي انكور. السؤال تو كيفاش باش نفورماتي جوست سيت بارتي برك؟ حاجتي باش نفورماتي جوست سيت بيتيت بارتي. فهمتوا المشكل وين ولا لا؟ ايوه المشكل هو ان لازمني كي نعاود نفرمت ext4 نفرمت كان البارتي اللي زدتها برك خاطر لهنا حطيت فيها دي دوني صحيح ولا؟ اي مسيو. دونك كومون فير؟ دونك جاوبنا ياسمين. هاي ياسمين جاوب ياسمين. Non, je plaisante. Alors, comment faire? Tiens. Voilà. Donc, on va régler le problème. En fait, ma commande fait Linux. Elle تفرماتي لي. مسيو. اي. بربي راجع l'enregistrement. حاضر. مريكل enregistré. Allez. C'est bon, رجعت l'enregistrement. اوكي مسيو. لا رجعت l'enregistrement. Tiens. Alors, en fait, المشكلة اللي عملناه en fait كما قلت لكم. Donc, je vais démonter. Ok. Et عندي commande حلوة برشا في لينكس هي sudo root-size 2fs. Alors il va اش معناها root-size 2fs؟ معناها il va revoir la taille نتاع الفايل سيستم هذيك root-size 2fs.
اوكي نتاع شكون؟ نتاع سلاش ديف في جي 1 و ال في 1. اوكي دونك بليز فيرست اعملي هيك الساعة قالك باهي. اوكي قولوا باهي ما فيش حتى مشكل. اوكي قالك اعمل هذه برك هذه الساعة. ان فيت مش يعمل له ان تشيك ديسك مش معناها ايش معناها ان تشيك ديسك؟ معناها مش يشوف شنو الفايل سيستم اللي موجود عليه اللي هو لو اكس تي 4 ويعمل له اسكون ابل ان تشيك ديسك. اوكي بالطبيعة بالسودو ديما بالسودو ما ننساوش السودو هنا. فوالا وتوا نعملو هذه سوبر. اوكي دونك الاولى نعاودوها. الاولى E2FSCK اللي هي في الويندوز موجودة عندنا CHK DSK في الويندوز لهنا. CMD فعندي كوماند اسمها CHK DSK تشيك ديسك. ان فيت لهنا ان فيت وقت اللي يجي عندكم مشكل متاع ويندوز وما تنجمش تدخل على بارتيسيون متاع ديسك مثلا الدي ما تنجمش تدخل عليه ولا حتى السي تعمل CHK DSK. اوكي وتعمل مثلا دي دو بوان يعمل تشيك ديسك. ايش معناها تشيك ديسك؟ معناها مش يشوف انا هما لي بلوك المضروبين يحطهم دو كوتي ويصلح لك ان فيت اذا كان ثم دي بارتيسيون مضروبين اذا كان يتصلحوا ينجم يصلحهم لك دي بلوك مضروبين ينجم يصلحهم لك. لهنا ابو بري باري يعمل ان تشيك ديسك E2FSCK على ال LV1. اوكي انا قاعد يعمل تشيك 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 ومن بعد يعمل روت سايز نتاعو باش يولي ياخذ تاي اللي حابين عليه. دونك لهنا نوليو نرجعو نمونتيوه اونكور اون فوا. فوالا وكي نعمل ديف مهاشة الوغ لهنا اوه سي با جينيال سا. طلعها ولا؟ وي مسيو. فهمتوا المانيب اللي عملتها ولا ما فهمتوش؟ هذا مش سكوت علامة الرضا. اي مفهوم. باهي هنا ان فيت كيما وريتكم بكري جوست حبيت نلحق البارتي اللي زدتها للبارتي اللي معناها ليكزيستون. فما دو كوموند اسونسيال نعملهم. اوكي هواهم اللي هما هذه. اوكي E2FSCK ومن بعد نعمل الروت سايز نتاعي سون بروبليم. نعمل الروت سايز نتاعي سون بروبليم روت سايز تو FS. فوالا اوكي لو كان تعمل مان دو E2FSCK يقول لك ايش معناها وكي تعمل مان دو روت سايز تو FS يقول لك ايش معناها. on va pas le faire maintenant. كان تعمل مان de E2FSCK par exemple. voilà check Linux. voilà ريت لهنا دونك باش يعمل تشيك على الفايل سيستم اللي انت مفرمتي به. en l'occurrence احنا مفرمتين بال EXT4. اوكي دونك باش ياخذ البارتي اللي زدناها ويكمل يفرمتها بال EXT4 tout simplement. باهي سي بون ما تحسونيش اني نكمل نحكي معاكم بالشنوة. لا مسيو فهمت شوي. هيا باهي مريك. Voilà, donc je suis bien content. Donc l'année en fait, la partie que j'avais rajoutée, donc elle a été rajoutée. Tiens, هات نعملوا حاجة أخرى. كبرنا في هذه على تو. كبرنا في ال LV. هات نكبروا في ال VG. هات نكبروا في ال VG. Alors comment on va faire؟ نكبروا في ال VG كيفاش نعملوا؟ VG extend. لا عاديني لازمني نصنع الساعة. اش نصنع تو؟
نصنع لوب. اي نصنع لوب اخرى. فوالا نصنع لوب اخرى. اوكي دونك لهنا مثلا ديسك نيميرو 4. فوالا دونك سي بون. كيف نردها. دونك نعمل سودو لاوستاب كيكا ولا هذيك. دونك نفس لونشينمون تاع بكري. اني بخيل على الاخر راهو. فوالا دونك لهنا اون فيت 4 ديسك 4. alors sudo laustab -a. فوالا دونك عندي الكات. تو نحب الكات هذه نزيدها لل VG extend. اوكي اش لازمني نعمل لها قبل؟ قولوا لي. حابه نزيدها في الفوليوم جروب. اش لازمني نعمل لها؟ VG extend لا ما تمشيش بالVG extend على خاطر انت حرقت مرحله. PV create. صحيت يعطيك الصح. PV create اوكي /dev /loopcat. اوكي توا نجم نعمل هيك VG extend. دونك باش نكبر. اوكي الوغ في شكونش نكبر في ال /dev VG1. يظل لي كي تحط VG1 تمشي طول زادا. في بالي كي تعمل هيك VG1 تمشي طول. اوكي خل نحطو الشمع مش مشكل. ونزيد لوب 4. اوكي دونك اموري ستزيد. اوكي دونك كيف نسألو السؤال متاعنا وانه اسكو تزادت ولا ما تزادتش البارتي هذه. اوكي VGS. دونك نعملو VGS. الوغ تزادت ولا ما تزادتش؟ زادت. زادت صح. دونك لهنا تزادت مريكل. زياد وي مش احنا تنحكيو على الاكستنسيون اللي زدناها. الاكستنسيون زدناها في الفوليوم جروب فقط. بي وهذا شنو؟ اي هذا هو اللي قلت له الاكستنسيون في الفوليوم. بكري الاكستنسيون عملناها من ال في. ها هو اتقن بكري. ايش عملنا هيك بركة. بكري عملنا هيك. بكري ايش عملنا؟ بكري عنا هيك VG. اوكي في 500 ميجا ولا 600 ميجا. اوكي وعندنا LV1 وعندنا LV2 هذا. دونك LV1 فيه 150 والLV2 فيه 200. اوكي دونك لهنا الكل في الكل قداش يطلعوا لنا؟ 350. معناها مازال عندنا الفضاء هنا reste 350 à peu près 350. دونك شو عملنا لهنا؟ زدنا 50 ل LV1 زدنا 50. منين ياخذها ال 50؟ من هنا هيك من الفوليوم جروب. معناها هنا شو لسه عاد يلا 250 مش 350. كيفاه؟ اي 250. اي 250. فوالا دونك لهنا اون فيت كي ناخذو من هنا يبقاو ابوبري 200. اوكي بقاو ابوبري 200. دونك زدنا لهنا هيك. واش قلنا بكري؟ قلنا اون فيت وانه عندي بارتي هيك ديجا مفرمطه مريقله وعندي بارتي زدناه. دونك البارتي هذه لازم نعمل E2 FSCK و root size
red size fs red size 2 fs اوكي باش هذه اون او اكس تي 4 حتى هذه تولي كيف اون او اكس تي 4 جست فرمت لي لا بارتي اللي زدناها برك هذايا بكري. تو واش نحبوا نعملوا؟ تو عندي سلاش ديف لوب 4 اوكي دونك نحبوا نزيدها في الفوليوم جروب هذه قداش فيها 300 اوكي دونك الفوليوم جروب قداش قعدت فيه 200 دونك باش نزيدو 200 مع 300 اوكي او بلوتو الكل في الكل 600 مع 300 معناها الكل في الكل ابري 900 ميجا فهمت. الافيليبل باش يقعدوا لي 500 والوتيليزي دونك هذوك راكم تقراو فيهم 200 اي 200 400 ابري اوكي. دونك انا البوت نتاعي وانا نزيد ديسك نحب نزيدو الفوليوم جروب بالطبيعه لازم يتعدى بالبي في كرييت ومن بعد باش يتعدى بحاجه اسمها في جي اكستاند. اش معناها؟ انا مش نكبر فيه هذا اش باش نزيد فيه؟ باش نزيد فيه هاللوب كات اوكي نفسخ لهنا هكا دونك اش باش نزيد لهنا هكا باش نزيد هالطريفه اللي زدت هذه هذه باش نزيدها لهنا هكا اوكي دونك باش الفوليوم جروب نتاعي هذا اوكي يولي دونك فيه 600 لولينا بلس 300 ثانينا اللي هما 900 ميجا. باهي واضح لهنا ولا لا؟ اي مسيو واضح. بريكل. Donc c'est ce que j'ai fait معناها اوكي دونك هنا ce que j'ai fait عملت la chose suivante عملت VG extend باش تكون باللوب 4 وين الفي جي 1 الفي جي 1 نتاعي ولا دونك قرابه 900 ميجا بالطبيعه فري 500 ابري 500 ميجا فري اوكي دونك واضحه العمليه يا ياسمين الخياط؟ وي مسيو. واضح ولا مش واضح؟ وي مسيو واضح. الحمد لله. تيان باهي الور فما بارتي نتاع سناب شوت نعرفش نعملها لكم ولا ما نعملها لكمش. بس هذيك ما فهمتهاش بتاع شنو. باهي تاع نعملها لكم علي انا مادام ما فهمتهاش ما نعملها لكم. الور اون فيت تك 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 دونك عندي دي اف موان الهاش الور مريقل دونك هنا مريقل اموري 6 زيد باهي باهي شوفوا لهنا اون فيت قلت لكم للفي ام عنده لا possibilité en fait de faire ce qu'on appelle des snapshots. Des snapshots اللي هما بالفرنسي يتسموا des instantanés. Des instantanés ok ولا un instantané je pense que c'est un instantané ولا des instantanés plusieurs. Alors c'est quoi les instantanés? Les instantanés هما ce qu'on appelle des points de restauration. Ça met aussi alors vous voyez ça met des points de restauration. المرة اللي فاتت حكيت لكم شوية على السناب شوت قلت لكم en fait par exemple أنا قاعد نخدم وعندي manipulation importante ولا dangereuse à faire وما نعرفش على روحي فما ريسك باش يتضرب لي الفوليوم كامل الفوليوم لوجيك كامل يتضرب لي ولا الديسك كل كامل يتضرب لي. دونك شنو نعمل انا؟ نعمل اون انستانتاني نعمل كوبي اشو تسمى كوبي اشو ولا اون انستانتاني ونجعلها بوين دو ريستوراسيون. شنو نقول نعمل مانيبيولاسيون اذا كان المانيبيولاسيون تاع عدد سلامات دونك نتعدى المانيبيولاسيون سويفونت والانستانتاني ما عادش حاجه بها.
إذا كان وقع ان بيبان كيلكونك معناها صار مشكل في المانيبيولاسيون اللي عملتها، اش نجم نعمل؟ نرجع للكوبي اللي عملتها قبل دقائق. فهمتوني ولا؟ الفكرة دارة ولا؟ الفكرة دارة. Tiens, on va la mettre en pratique. Alors, on va faire la chose suivante. Sudo تطبيع LV باش نخدمو على الفوليوم لوجيك. LV create mon name. Alors نعمل باش نسميها LV1-snap pour dire snapshot. اوكي. نعطيها تاي. alors التاي نتاعها نعطيها بتاي صغير، معناها ما نعطيهاش تاي كبير. اوكي. على خاطر هي سي ان بوين دو ريستوراسيون، معناها فهمت، معناها ماشي حاجه كبيره، نعطيها تاي صغير. اوكي. 30 ميجا بار اكزومبل. ونقول نحب نعمل سناب شوت كوبي اشوف لانستون هذه سناب شوت على بالطبيعه على ال في 1 ال في 1. اوكي. دونك voilà. نقول دونك je vais faire un snap على ال في 1. اوكي. وسميته ال في 1 سناب باش ما نغلطش. التايم تاعو 30 ميجا. اوكي. ال في 1 تثبتوش عليش كتبنا فيه. f.text. صحيح، يعطيك الصحة. f.text يعطيك الصحة. دونك f.text. اوكي. دونك لهنا en fait c'est bon. دونك يقول لك c'est bon عمل سناب نتاعو il a été créé. اوكي. لو كان نعمل sudo lvs باش يلقى عندك ال في 1 اللي فيه 200 ميجا. اوكي. باش يلقى عندك السناب ولوريجين نتاع السناب نتاعنا ماخوذ منين؟ من ال في 1 والتايم نتاعو 32 ميجا. الى حد الان واضحه العمليه ولا لا؟ واضح. باهي يعطيك الصحة. باهي شوش باش نعمل انا تو؟ باش نعمل ايكو بار اكزومبل سالو كوكو، نحطو في فيشي اسمه g.txt. اوكي. ومش نعمل sudo g.txt وين هو؟ sudo copy sudo cp g.txt. اوكي. alors نحطو في mnt data. اوكي. كي ندخل mnt data لا نرجع لي عادي، ولا عندي الاف اللي عملناها قبل السناب والجي عملناها وقتها توي، معناها بعد السناب. فوالا الاف قبل السناب والجي بعد السناب. واضح ولا لا؟ طيب توا en fait ce que je vais faire la chose suivante, faire umount sudo umount /mnt data. Ok. Ce que je vais faire maintenant en fait, et vous allez voir en fait de quoi il s'agit. المانيبيولاسيون الجديده اللي عملتها هذيك g.txt عملتها بعد سناب. اوكي. il s'avère وانه ما حاجتيش به نعملها سوبريسيون. معناها en fait اني عملتها سو فورم دو داتا، ما تنجم تكون باز دو دوني. راهو الحكايه معناها تنجم تكون دي زيكريتور في الباز دو دوني. اوكي. باش نرجعوا الوحده للحاله القديمه. صحيح يعطيك الصحه. دونك شنو نجم نعمل sudo je vais convertir ونقول له merge معناها مش يمرج يلصق لبعضه. donc /dev vg1 lv1 snap.
اوكي. في الحالة هذه اون فيت نقول له راهو السناب متاعي في الحالة هذه ما عادش تصلح لي. اوكي جوست نقول له ما عادش تصلح لي. il va merger le volume snap avec l'LV1 d'origine. voilà. الأصل كي نعمل هيك ويني السناب؟ نحيت السناب ولا؟ يا شيخ لو كان نعاود نمنطي تك تك تك. اسكو عندي مونتي ولا هذا هي صح ماهاش. لا نعاود المنطح. دونك نعاود مونتي slash dev vg1 lv1. ok cb slash dev slash data. voilà. donc صار لنا شنو اللي صار لنا؟ رجع لحالته القديمة. صحيح. دونك رجعنا للحالة الأولى. قلنا قبل. صحيح. فوالا. دونك لنا اون فيت رجعنا للحالة اللي قبل. ما صحليش. اوكي دونك رجعت للحالة اللي قبل تو سامبلومون. واضحة. هو كذا الفيشي عادي معناها ينجم نفسه، اما كذا باز دوني صحيح صحيح تولي صايبة. لا أكثر من هيك اون فيت كنا نجمو نعملو فورماتاج احنا مثلا. نعمل سناب ونعمل فورماتاج على الديسك هذاك، ومن بعد اون فيت تعمل ريستوراسيون على الفورماتاج هذاك. هيك البلوز انتريسون. انا وريته لكم فيشي جوست باش تفهموا البرانسيب وكاو. واضح يعطيك الصحة. Voilà, donc en fait, il faut sortir proprement. Hein? Donc là, en fait, ce qu'on va faire, on va sortir proprement. Alors, comment on va faire? Alors, ça met à sortir proprement. Ok. Alors, sortir proprement, si vous voulez, je vais démonter les volumes. نبداو من الآخر وإحنا طالعين. Ok. mount slash dev slash data سمح. ok musique sudo lv remove slash dev G1 LV1. ok yes. LV2 yes. donc je suis en train de sortir proprement. donc نحيت الكوش LV. donc باش نحيت تو انا كوش VG يعطيك الصحة. VG remove. ولا هنا en fait نعمل ça. voilà. donc لهنا en principe نحينا la couche VG sans problème. donc لازمنا نعملو تو لهنا هيك نحيو PV. يعطيك الصحة. هنا نحيو PV. alors PV مي remove شكون عندنا احنا؟ MD1 لوب 3 صحيح. لوب 3 و 4 ما تنساش. لوب 4. واضح ولا؟ super. donc là en fait je suis bien content.
في الاخر تعمل ارام لي ديسك اللي عندك، لي ديسك باغ اكزومبل étoile.img. فوالا رجعنا صحاح مريقلين rm étoile.txt et voilà donc لهنا خرجنا proprement sans souci. واضح ولا؟ وي فوالا دونك هذا التي بي نتاعنا. الوغ اذا كان تحبوا تمشيو بلوس كو سا فما حوايج اخرين ما وريتهمكمش، تدخلوا للسيت نتاعي او باش نوريهمكم لهنا هكا. في اوكي alors لهنا donc n.grasa كيف donc تدخلوا لهنا système d'exploitation réseau لهنا. alors عندي تي بي على ال VM واو مي مش نفس التي بي اللي وريته لكم. اوكي مش ديتايي كيما هذا اون فيت ديتايي، اما بكري نخدم باللي فيشي تو نخدم باللي ديسك لهنا. بلا فيشي وبعد ردي لهم ديسك ولا اي اما لهنا طول دي ديسك هذوما سون دي ديسك كل دي ديسك لهنا اون فيت. مي لهنا اون فيت باغ اكزومبل شنو لما وريته لكمش لهنا شنو لما وريتهولكمش اي فوالا الفي رينيم باغ اكزومبل مثلا ما احنا سميناه LV1 ولا لا؟ اي نحب نردو اسمه ميديا. اش تعمل؟ تعمل LV فوالا تعمل LV رينيم VG1 LV1 ميديا LV رينيم VG1 LV2 ميوزيك باغ اكزومبل تحب تبدلو اسمه. اوكي LV extend عملناها، reduce ما عملناهاش. كيما كبرنا في الفوليوم لوجيك نجمو نصغروا فيه عكس الاكستاند. مثلا انت عندك تاي كبيره تحب تصغر فيه باش تعطيها الفوليوم اخرى اللوجيك، فهمتوني ولا؟ معناها انت باغ اكزومبل تحب تنحي من ال في2 وتعطي لل في1، اش تعمل؟ تصغر في ال في2، كي تصغر من ال في2 يرجع لل في جي، وكي يرجع لل في جي تنجم اك الوقت تاخذ لل في1 تاخذ من الفي جي. فهمتوني ولا؟ ايوه مفهوم الجماعه الكل الكلام اللي نقول فيه ولا؟ اي مش اي داكور. فوالا دونك هذوما جينيرالمون حوايج ريناهم. فوالا او لي كوموند نفسرهم لهنا E2 FSCK ou رتسايز 2 FS. اوكي سي تري امبورطون. فوالا دونك حويجات كيما هكا. دونك VG extend VG create pratiquement ريناهم الكل pratiquement. فوالا جو فوز انفيت باش تعملوه وحدكم. هذايا راهو سي بيان تراوني نخدم فيه معاكم اوكي، مي سي تري امبورطون انكم تعملوه وحدكم وتعاودوه وحدكم دو ا جوسكا زد، على خاطر ينجموا لي بروبليم اللي يعرضوكم غير لي بروبليم اللي ريناهم توا. اي والله بالحق با وي بالطبيعه اكيد. فوالا دونك ما نعرفش اسكو دونك احنا اون فيني افيك سيت فيديو. تحبني نزيدكم سيونس سيسكو؟ تحب نتفاهموا في سيونس سيسكو باغ اكزومبل؟ مش حتى اليوم انا باغ اكزومبل نعرفش السبت الجاي ولا حتى سيسكو غدا ما تنجمش كيفاه؟ عنده بي اف غدوه يا فهمي يمشي باهي العشيه. لا غدوه نهار كامل، خاطر باش يجوني طلبه من الاول واش نتلي معاهم ومن بعد عندي دي بي اف. دونك غدوه ما نجمش نتفاضى لكم. هذاك علاش تحبوا العشيه نعملوا سيونس نتاع سيسكو، نعملوا شويه ريزو، نعملوا ريزو. تحبوا نخليو فرصه؟ والله لا نعرف. ما اون سمي داكور كان تحب اون سمي داكور ونعملوا سيونس اخرى. اوكي مش مشكله. اتون نشوف لومبلوا نتاعكم، نشوف لومبلوا نتاعكم و on va fixer inchallah une séance. OK, on verra bien hein. allez هذا نهبطوا على اليوتيوب وفوالا تو نهبطوا على اليوتيوب ان شاء الله. التي بي اللي بعد للفي ام
Alors, TP اللي من بعد LVM, facile. Ok, voilà. Alors, généralement, je نخدمو على السامبا. هذاي. Ok, allez. Donc, à la prochaine. Voilà, bonne continuation. Ok.